يساوي ناقص 10 فوا 20 يساوي ناقص 200. مفهوم؟ l'écart sur quantité كيبقى لو ميم. l'écart sur prix هو la variation du prix fois la quantité préétablie في الاول la quantité réelle في deux écarts. دابا كيتزاد لينا l'écart sur écart la variation du prix fois la variation de quantité، يعني ما عندناش مشكل. وملي كنفيريفيو عاوتاني l'écart global اللي هو توجور 1800 غيتساوى l'écart sur quantité plus l'écart sur prix plus l'écart sur écart كيتساوى 3000 زائد ناقص 1000 زائد ناقص 200 يساوي 1800. يعني هنا l'écart sur prix favorable، l'écart sur quantité كيبقى toujours défavorable، l'écart sur écart bien sûr favorable، ou l'écart global toujours défavorable. مفهوم؟ غادي نعاود لي فورميل في l'analyse de sous écart. On a l'écart sur quantité, la variation de quantité fois le prix préétabli. On a l'écart sur prix, la variation du prix fois la quantité réelle. L'analyse entre trois sous-écarts, on a l'écart sur quantité ou la variation de quantité fois le prix préétabli, le même. L'écart sur prix ou la variation du prix fois la quantité préétablie, mais pas réelle. L'écart sur écart ou la variation de quantité fois la variation du prix. كلشي فاهم؟ الناس كينسحبوا. المهم والمان دوفر لا ميم شوز، لا ميم شوز. هنا غير هنا كيعطيك لي دوني بنفس الشكل باش كيعطي لك ديال الماتيغ بروميير وكتمشي تكالكولي ديال المان دوفر. يعني الا عندنا ماتيغ بروميير الاولى والثانيه والثالثه راه بحال نفس الطريقه، المان دوفر حتى هي عندنا الاولى ولا الثانيه راه نفس الطريقه باش كنكالكوليو هذا. يعني لو كنديروا لهم لاناليز اون دو سوزيكا بنفس الطريقه، لاناليز اون 3 سوزيكا بنفس الطريقه. هنا غير المشكل خصكم تقراو لي دوني مزيان، تفهموا لي دوني. اما لي كالكول راه ساهلين، راه كنديروا هاد الطابلو وكنديروا هاد ديكومبوزيسيون وكنديروا لي زانتربريتاسيون. دابا قلنا المان دوفر والماتيغ بروميير بحال غادي نمشيو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت في لي دوني حتى في ديال لي شارج ديريكت. شنو كيكون عندنا في لي دوني؟ كتكون عندنا لاكتيفيتي. هنا ملي هنا في لي دوني في لي شارج انديريكت ما كنهضرش على لا كونتيتي. لا كونتيتي هي لاكتيفيتي، هي ان نومبر دونيتي دوفر. لا كونتيتي في لي شارج انديريكت نومبر دونيتي دوفر اللي كيكونوا في الطابلو ديال لي سونتر داناليز اللي عقدتو عليه. نومبر دونيتي دوفر هو لا كونتيتي، هو لاكتيفيتي. كنحتاجو لاكتيفيتي نورمال، كنحتاجو هاد لي تيرم. لاكتيفيتي نورمال يعني شحال نورمالمون لا كاباسيتي دو برودكسيون، لو نيفو داكتيفيتي، ماشي لا كاباسيتي دو برودكسيون، ماشي بالضروره لا كاباسيتي دو برودكسيون. الا عقلتو حيت لونيتي دوفر كتشونج على حساب كتعطى لينا في السونتر، كتعطى لينا لونيتي دوفر. ومن لونيتي دوفر كنعرفوا شنو هي لاكتيفيتي ديالنا.
واش النومبر دي برودوي واش النومبر دور واش ماتيغ بروميير كونسومي على حساب. هنا لاكتيفيتي نورمال شحال نورمالمون كنكونسوميو ديال لي نومبر دونيتي دوفر، شحال ديال لي زونيتي دوفر كنكونسوميو نورمالمون. وعندنا لاكتيفيتي ريال، لاكتيفيتي ريال شحال ديال لي زونيتي دوفر كونسومينا ريالمون اللي لقينا في الطابلو ديال سونتر داناليز ريالمون. هنا وكنحتاجو عاوتاني لا برودكسيون نورمال، شحال برودوي نورمالمون كنبرودويو. وكنحتاجو عاوتاني لا برودكسيون ريال، شحال برودوي ريالمون برودوينا. هنا داك المشكل اللي قلت لكم ديال الكيلومتر، راه توقعتي تصنع 1200 توقعتي وصنعتي 1000 وشحال باش تقمت عليك، توقعتي تقام عليك 1200 بهكا وقلتي راه تقامت عليك 1000 بهكا، حيت لي دوني كيختلفوا. في الاول ما عطيتش هاد لي دوني ديال لا برودكسيون نورمال لاكتيفيتي نورمال، حيت هنا كنحتاجهم بزاف في لي شارج انديريكت. هنا لا برودكسيون لاكتيفيتي نورمال هو لو نومبر دونيتي دوفر اللي كتكونسومي لينا لا برودكسيون نورمال. نورمالمون كنصنع 1200 برودوي، راه نورمالمون كندير واحد لاكتيفيتي مثلا ديال 20000 برودوي، يعني هاد 20000 لاكتيفيتي نورمال 20000 برودوي راه كتكونسومي لينا ديك لاكتيفيتي نورمال ديال 1200 برودوي. ولا برودكسيون ريال لاكتيفيتي ريال هي ديك لاكتيفيتي النومبر دونيتي دوفر اللي كونسومات لينا ريالمون ديك لا برودكسيون ريال. كاين اللي ما فهمش شي حاجه؟ عفاك بغيت نسولك بالنسبه لاكتيفيتي نورمال ماشي هي لاكتيفيتي بريتابلي؟ لا، كاينه اون ديفيرونس. دابا نشرحها. شنو هي لا ديفيرونس؟ خصنا ندير واحد الشيما باش تفهموا. داكور. دابا غادي نقسم هنا بواحد الخط ياك. هنا في هاد لو فولي لي بريفيزيون، هاد لو فولي ديال لي رياليزاسيون. دابا نفهم لا ديفيرونس entre les réalisations ou les prévisions. حيدو كاع حنا هادشي. يعني بحال ان طابلو. هنا النومبر دو برودوي كتسمى لا برودكسيون. ملي كنقولوا نومبر دو برودوي كتسمى لا برودكسيون. صافي، نومبر دو برودوي فابريكي. في لي بريفيزيون توقعنا مثلا نفابريكي 1200. هذا شنو كتسمى؟ كتسمى لا برودكسيون نورمال اللي نورمالمون كنبرودويو. صافي، هذه كتسمى لا برودكسيون نورمال. شحال برودوينا غيالمون؟ برودوينا غيالمون 1000 برودوي كتسمى لا برودكسيون ريال، يعني باينه. وقلنا في الاول كنبرودويو 1200 اللي نورمالمون شحال كنبرودويو، مي حنا في الاول في لا رياليزاسيون برودوينا 1000 برودوي كتسمى لا برودكسيون ريال. دابا باين لا ديفيرونس بين لا برودكسيون ريال و لا برودكسيون نورمال ياك باين.
توقعنا في لي بريفيزيون في الاول كان برودوي 1200 مي في لافان لقينا بلي برودوينا غير 1000 برودوي صافي. برودكسيون نورمال زعما ديجا كنا برودوينا نفس لا كونتيتي داكشي علاش زعما بازين عليها. بازينا عليها حيت من هنا كنجيبوا لي بريفيزيون من هاد لا برودكسيون نورمال. يعني واحد لا برودكسيون اللي ديجا درناها ديجا كنديروها عرفنا شحال باش تقاد عندنا هاد 1200 برودوي، عرفنا شحال ديال الماتيغ بروميير، عرفنا شحال ديال المان دوفر، عرفنا شحال ديال لي شارج انديريكت، يعني منها كنجيبوا لي بريفيزيون داكور. غيال راه شحال برودوي خرج لينا في الاخر في الفان ديال الشهر، شحال برودوي خرج لينا، هذيك هي لا برودكسيون غيال صافي. وعلاش كنديروا لي زيكار كنديروهم على هاد لا برودكسيون، كنديروهم على هاد لا برودكسيون اللي هي غيال. هي علاش كنخدموا على لي زيكار، حيت اشنو قلت لكم ديك الساعات كنخدموا على لا ميم ريفيرونس، لا ميم ريفيرونس اللي هي لا برودكسيون غيال، يعني لي كونسوماسيون ديال لا برودكسيون غيال في لي بريفيزيون، لي كونسوماسيون ديال لا برودكسيون غيال في لي رياليزاسيون صافي. هنا لاكتيفيتي هي لا كونتيتي بالنسبه لي شارج انديريكت صافي، هو لو نومبر ديال نيت دو بالنسبه لي شارج انديريكت. لاكتيفيتي مثلا هنا 24000 ساعه، حيت على حساب لونيتي دوفر صافي. لاكتيفيتي كتحدد على حساب لونيتي دوفر اللي تعطات لينا. هنا اور قال لك مثلا بلي لاكتيفيتي هي لور، بلي لونيتي دوفر هي لور الساعه. تقدر تكون ماتيغ بروميير كونسومي، تقدر تكون شي حاجه اخرى، مي هنا لور مان دوفر، لور ماشين مثلا، لور ماشين شحال من ساعه كتخدم لا ماشين. الو هنا 24000 ساعه اور ماشين هي كتسمى هنا اور ماشين، كتسمى هنا برودوي فيني، هنا برودوي فيني، غير هنا غيال هنا نورمال. هذه كتسمى في لي بريفيزيون كتسمى لاكتيفيتي نورمال. هاد لاكتيفيتي نورمال هي فاش صنعنا 1200 برودوي، لا كونتيتي ديال لي شارج، لا كونتيتي اللي كونسومات لينا ديال لي شارج انديريكت اللي كونسومات لينا 1200 برودوي، لو نومبر دونيتي دوفر اللي كونسومات لينا 1200 برودوي هي 24000 اللي هي لاكتيفيتي نورمال صافي. لاكتيفيتي ريال نحيد هذا سامع ماشي وقتو هادي. لاكتيفيتي ريال مثلا 22000 كتسمى 22000 ديال شنو؟ ديال لوغ ماشين. لاكتيفيتي ريال يعني شحال ديال السوايع باش تقامت عندنا هاد 1000 برودوي، شحال النومبر ديال يونيتي دوفر اللي كونسومات لينا هاد 1000 برودوي هي 22000 يونيتي دوفر اللي هي اور ماشين اللي عندنا هي يونيتي دوفر. دابا الحاجه اللي ما ذكرتهاش هي لاكتيفيتي بريطابلي. قلنا لي بريفيزيون كانت كنديروهم على 1000 برودوي ياك، اللي هي لا برودكسيون ريال. توجو علاش كنديروا لي زيكار كنكالكليهم على لا برودكسيون ريال. عندنا لي رياليزاسيون، عندنا لو نومبر ديال نيتي دوفر ريال ديال 1000 برودوي، مي هاد لو نومبر ديال نيتي دوفر بريفي راه ديال 1200 برودوي. الوغ شنو خصنا لو نومبر ديال نيتي دوفر بريفي بور 1000 برودوي. داكور، يعني بحال كي كنديرو في الطابلو فاش ما كنلقاوش نفس الريفيرونس وكنعاودو نحسبو. فوالا داكور. دابا هاد 24000 صنعنا بريفي بور 1200 برودوي، مي حنا بغينا نصنعوا 1000 برودوي. كومبيان اون فا بريفوار بور 1000 برودوي؟ هذيك اللي كتسمى لاكتيفيتي بريطابلي. سي لاكتيفيتي بريفي بور لا برودكسيون ريال. الفرق بينها وبين لاكتيفيتي نورمال، لاكتيفيتي نورمال سي لاكتيفيتي بريفي بور لا برودكسيون نورمال. L'activité préétablie, c'est l'activité prévue pour la production réelle.
يعني بجوجهم بريفيزيونيل، هاد لاكتيفيتي نورمال و لاكتيفيتي بريطابلي بجوجهم بريفيزيونيل. غير هادي ديال لاكتيفيتي نورمال، هادي ديال لا برودكسيون ريال، وهادي راه لاكتيفيتي ريال اللي غنخرجوا من بعد في لا كونطابيليتي اناليتيك. داكوغ، نقولوا شكرا الى بزاف. كيفاش كنخرجوا هادي، كنقولوا الى 1200 برودوي كيستهلكوا لنا 24000، شحال غادي يستهلك لنا 1000 برودوي؟ علاقه كنديروا ثلاثيه، العلاقة ثلاثية. علاقه ثلاثيه. يعني 1000 يعني 20000 اور ماشين. صافي. شكرا. لا فورميل ديالها l'activité normale fois la production réelle على la production normale. صافي. كنديروا 24000 على 1200 باش نسهلوا كاع الكالكيل. كنكالكيليو شحال كيستهلك لنا واحد البرودوي وكنضربوه في النومبر دو برودوي ريال. 24000 مقسم على 1200 باش نشوفوا لاكتيفيتي بار برودوي، ومن بعد كنضربوها في 1000. 24000 مقسم على 1200 هي 2، هي 20 فوق 1000 هي 20000. صافي. ممكن تعاود آخر حاجة قلتيها دابا؟ باش نسهلوا كاع لي كالكيل كنكالكيليو لاكتيفيتي بار ان سول برودوي. صافي. واحد البرودوي شحال كيستهلك ليا ديال لاكتيفيتي، كيفاش غنكالكيليوها؟ راه 24000 بوغ 1200 ملي بوغ ان برودوي 24000 على 1200 ياك. يعني بويسكو كالكيلينا لاكتيفيتي بار ان برودوي، دابا كيسهل لينا نكالكيليو لاكتيفيتي بوغ 1000 برودوي. سي لاكتيفيتي بار ان سول برودوي فوا 1000 برودوي. يعني راه هي هادي، درنا ا ان سور بي ان 24000 على 1200 وعاد ضربناها في لا برودكسيون ريال اللي هي 1000 كتعطينا 20000. مفهوم؟ شكرا. واش كلشي فهم ولا لا؟ شحال واحد كاين هنا؟ 6. كاين اللي ما فهمش شي حاجه نعاودها؟ راه هادشي راه تري امبورطون. هاد الشيما راه تري امبورطون. دابا غير باش هادشي كامل باش نحددو لا كونتيتي. اشنا هو لوبجيكتيف من هاد الشيما؟ دابا حنا واحد السيد بغى يصنع مثلا، بغى يصنع 1000 كرسي ياك. بغى يصنع 1000 كرسي، بغى يعرف شحال باش كيتقاموا عليه، باش غيتقاموا عليه هاد 1000 كرسي. شحال ديال الماتيير بروميير، شحال ديال مان دوفر ديريكت، شحال ديال لي شارج انديريكت. فين غيسول؟ الا ديجا عنده دي زيكزيرسيس بريسيدون، مثلا كان كيفابريكي 1200 900 800 في الشهور اللي فايتين، كالكولي لا موين ديالهم. يعني مثلا لا موين كتخرج ليه 900 برودوي، وديك 900 برودوي كيشوف لي كونسوماسيون ديالها، لي كونسوماسيون موين ديالهم. يعني 900 برودوي هي لا برودكسيون نورمال، النومبر دينيتي دوفر موين ديالها هو لاكتيفيتي نورمال. يعني منها كيجيب لي بريفيزيون. بغيت نصنع 1000 برودوي، بغيت نعرف لي بريفيزيون ديالها، كنشوف شي حاجه كنديرها ديجا واحد كيدير 1200 برودوي، شحال لي بريفيزيون ديالها، اجيستيو لي بريفيزيون ديال 1200 برودوي ديك 1000 برودوي. داكشي اللي درنا دابا، اجيستينا لي بريفيزيون ديال 1200 برودوي على 1000 برودوي. هاد 24000 ديال لاكتيفيتي نورمال راه دار 1200 برودوي، مي خصنا لا بريفيزيون ديال 1000 برودوي. داكشي علاش اجيستيناها بهذه الطريقه، وخرجت لنا بلي 20000 هي لاكتيفيتي، هي اللي غادي نتوقعوا ل 1000 برودوي. راه كون غنصنعوا مثلا 1200 برودوي عاوتاني، راه تكون لاكتيفيتي بريطابلي هي 24000. كل لا برودكسيون هي لا برودكسيون نورمال متساويين، راه لاكتيفيتي بريطابلي غتكون 24000. كل مثلا غتكون اكثر راه غتزاد على 24000. كل مثلا برودوينا 1400
راه تزاد على 24000 حيت منها كان اجيستيو لي بريفيزيون لا برودكسيون غيال. مفهوم؟ وقولوا غير واش مفهوم ولا لا. غير ولا لا. مفهوم. الاخرين مفهوم. مزيان. دابا بالنسبه لي شارج اندايريكت تهنينا من لا كونتيتي. كيفاش كنخرجوا لا كونتيتي راه تهنينا منها. دابا غادي نمشيو كيفاش كنخرجوا لو كو. من بعد 10 دقائق عاوتاني غيسالي وغتدخلوا عاوتاني. عندنا لاكتيفيتي نورمال. دابا من بعد ما شرحنا راه باينه هي 1200 برودوي ياك. هاد لاكتيفيتي نورمال كتقام علينا لا برودكسيون نورمال. ديزولي شحال النومبر ديال نيتي دوفر اللي هي لاكتيفيتي نورمال 24000. هذا غير اكزومبل ابليكاسيون غنديروه 24000. هنا لي بريفيزيون. دابا لوكو كينقسم لوكو فاريابل ولوكو فيكس. لوكو ايتيغال لوكو فيكس بلس لوكو فاريابل. كو فيكس بريتابلي يعني بريفيزيونيل. كو فيكس بريفيزيونيل هو 100000. كو فاريابل بريتابلي بريفيزيونيل يساوي 60000. غنمشيو دابا لي رياليزاسيون. لا برودكسيون ريال هي 1000. دابا غير لي دوني اللي كنعطي. هي 1000 برودوي. لاكتيفيتي ريال هي 22000. 22000 اور ماشين حيت هنا اختارينا مثلا نيتي دوفر هي لوغ ماشين. لو كو فيكس ريال هو 100000. لو كو فاريابل ريال مية وستين ألف. لا ديزولي 50000. هادو هما لي دوني ديالنا اللي كان اكسبلواتيو. اول حاجه كنديروها خصنا لي بريفيزيون. اولا لاكتيفيتي بريتابلي هي شنو هي لاكتيفيتي بريتابلي؟ سي لاكتيفيتي prévisionnel prévu pour la production réelle. C'est l'activité prévisionnelle de la production réelle. C'est l'activité prévue pour la production réelle. Est égal. On a deux formules. Soit l'activité normale fois la production réelle, la production normale, soit l'activité par produit, standard, activité par, et prévu, bien sûr, prévu par produit,
على fois la production réelle. C'est l'activité prévue par produit fois la production réelle fois le nombre de produits réels. جوج ديال لي فورميل. يعني مي لا فورميل اللي غادي نخدمو هنا كتساوي عندنا هنا الله تفاعلوا معايا l'activité normale 24000 la production réelle 1000 la production normale 1200 يساوي 20000 صافي يساوي 20000 l'activité بخطاب هي 20000 إلا بغينا نستعمل لا فورميل الثانيه نورمالمون الا تعطات لينا الا ما تعطاتش لينا راه كنستعملوا هذه الا تعطات لينا لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي راه كنستعملوا هذه الثانيه الا ما تعطاتش لينا راه كنستعملوا الاولى هنا في لي دوني ما تعطاتش لينا باغ برودوي تعطات لينا لاكتيفيتي نورمال توتال ما تعطاتش لينا لاكتيفيتي باغ برودوي نورمالمون باش ننتقلوا من هاد لا فورميل هذه كناخذوا لاكتيفيتي نورمال على لا برودكسيون نورمال كتساوي لا برودكسيون كتساوي لينا هذه. بالنسبه لتا كنحسبوا باغ برودوي عاد كنقدروا نقولوا بلي راه اكتيفيتي ستاندار باغ برودوي اللي هي ستاندار صافي. لا لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي هي لاكتيفيتي نورمال نقسم على لا برودكسيون نورمال ومن بعد كنضربها في لا برودكسيون غير هي لاكتيفيتي نورمال نقسم على لا برودكسيون نورمال ومن بعد كنضربها في لا برودكسيون غير. غير خصكم تركزوا شويه وي راه كتبان زعما سي لا ميم شوز سي لا ميم شوز غير تعرفوا انت كتستعملوا هذه انت كتستعملوا هذه. يعني الا تعطات لي لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي راه ما نحتاجش هاد لا فورميل كنمشي كنضرب ديريكت في لا برودكسيون غير. الا ما تعطاتش ليا كنرجع لا فورميل ديالي كنقلب على لاكتيفيتي نورمال وكنقلب على لا برودكسيون غير كنقلب على لا برودكسيون نورمال صافي على حسب لي دوني دابا ماشي زعما الاختيار على حسب لي دوني. كاين دابا كتعطى لا برودكسيون بريفي باغ برودوي شنو كيدير كيمشي كالكولي لاكتيفيتي نورمال يعني كيضرب لا برودكسيون نورمال فوا لا برودكسيون بريفي باغ برودوي فوا لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي عاد كيضربها في لا برودكسيون ريال عاد كيقسم عاوتاني لا برودكسيون نورمال. علاش غتضرب في لا برودكسيون نورمال الا غتقسم عليها علاش ما تستعمل هاد لا فورميل الاولى الثانيه واش عندك لاكتيفيتي بريفي باغ برودوي ضرب ديريكت في لا برودكسيون ريال بصح تكون سهله. سي ما عندكش عاد كترجع لهادي الو خرجنا لاكتيفيتي بريتابلي صافي. سي لاكتيفيتي بريفي بور لا برودكسيون ريال. هذه هي اول حاجه بالنسبه لي بريفيزيون. لي رياليزاسيون ما كنلقاوش معاهم شي مشكل نيت كنلقاو غير مع لي بريفيزيون. ثاني حاجه بالنسبه لي كو كيفاش كنادابتيهم الا لاحظتوا هاد لي كو اللي تعطاو لينا ديال شحال من برودوي هاد لو كو فيكس وهاد لو كو فاريابل ديال شحال من برودوي الو ديال 1200 برودوي ديال 1200 برودوي مي حنا شحال غادي نصنعوا حنا 1000 برودوي يعني خصنا لو كو بريفي ديال 1000 برودوي. حتى اللي كنبداو بحال اكتيفيتي كنادابتيوهم فوالا كنادابتيوهم يعني كنجيو هنا انسيرسيون كنرسموا واحد الطابلو كيتسمى لو بودجي فليكسيبل. كيبان الطابلو كامل ياك اول حاجه كنديروها هنا لاكتيفيتي نورمال ديما كنديرو في هاد لا كولون حيت هنا يقدروا نديرو بلاتي
باقي دقيقة. المهم الا سال عاود ادخل عاود ثاني. المهم اخترت انا من بعد بس ندير انسيرسيون صافي. ديما اول حاجه كنديرو هذه كتسمى لو بودجي فليكسيبل. علاش كنسميوها فليكسيبل؟ يعني كتشونجا على حساب لي بلون داكسيون. كيف ما قلنا لو بودجي لي بلون داكسيون شيفري، يعني فليكسيبل كتشونجا يعني